وكيفاش تعرف بلي les segments تاع المحرك عياو؟ Les segments في المحرك هما اللي يعزلوا بين غرفة الاحتراق، وين يتخلط الهواء مع الوقود من الفوق، مع جهة ال vilebrequin، يعني اللي فيها زيت المحرك من تحت. هي عامة كاين ثلاثة في كل بيستون. اذا وشنو هما هاد الاعراض باش تعرف بلي عندك مشكل في les segments؟ اولا، كي تلاحظ بلي كاين دخان ازرق اللي يخرج من l'échappement بصفة مستمره. ثانيا، نقص في مستوى زيت المحرك بصفة غير عادية وما عندك حتى fuite في السياره. ثالثا، démarrage تاع المحرك واعر كي يكون بارد مع الصباح مثلا. رابعا، في المحركات بنزين essence، كي تلقى les bougies هادو، يعني بوجي التشعيل، مشمخين بالزيت، هنايا الزيت لا يتطلع او تشمخ la bougie تاعك. النقطة الخامسة، نقص في قوة المحرك، وفي بعض الأحيان تسمع les cliquetis شغل هذا تنجم يكون les segments عياو. وأيضا زيادة في استهلاك الوقود بصفة غير عادية. L'essentiel، اللي عنده أي معلومة مفيدة يحطنا في التعليق. Abonnez للمزيد من المعلومات وشكرا.